ثبت على النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان كيقول أثناء نزول المطر اللهم صيبا نافعا، والمعنى ديال كلمة صيب في اللغة العربية هي ما سال من المطر وجرى. وكاين كذلك رواية أخرى اللي صححها الشيخ الألباني رحمه الله اللي كيقول فيها النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صيبا هنيئا.